بيرسون. حنا نعرفوا قيمة الحروب، أنا نهضرك على ملايين شهداء، حنا شعب مقاوم ونعرف قيمة الحرب ونعرف قيمة البارود. سمعت من ما مشى حتى التوارك ولا الحراك باش ما يقولوش نسيت. سمعت سي هذاك علاش ما نبغيش الحرب، نحبوا السلم. خليني نقول لك المستعمرة الوحيدة اللي دامت فيها المقاومة 70 سنة، 70 سنة كونت ايزون فيتي لو سنتونير دو لا كولونيزاسيون، سا لو فيزي كيلكو زاني برك اللي حبس الحرب. إذن ما نحوسو اون شيرش بيرسون، بصح اللي حوس علينا راه يبدا هو والله ما تنتهي. ونقسم بالله كرئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية ما نتعدى على حد، اللي تعدى علينا يندم على النهار اللي زاد فيه، لأن احنا ما نحبسوش. بشكل آخر.